هلو. النهاردة الفيديو عن جملة واحدة بس، مجرد مكالمة تليفون. هل ممكن لمجرد مكالمة تليفوناتنا تخترق؟ هل مجرد رقم غريب يتصل بينا ياخد بيانات الموبايل، كل البيانات اللي على الموبايل؟ هل مجرد رقم يتصل بينا ونرد ما نسمعش حاجة خالص ونحاول نسمع او نحاول نقول الو كده تليفوناتنا اتعمل عليها هاكينج؟ ده اللي احنا هنحاول نقوله مش هنحاول، ده اللي انا هقوله في الفيديو دوت. خلينا نعرف الاول مصطلح حاجه اسمها الاس اس 7. هي اختصار لكلمه طويله قوي، ممكن يعني زي ما انتم شايفينها قدامنا على الشاشه. الاس اس 7 دوت ده بروتوكول اللي بتستعمله الموبايلات علشان خاطر تكلم بعضها، وده بيبقى معتمد على مزودي الخدمه زي فودافون، اورنج، وي اتصالات، ده هنا في مصر وفي العالم كله. ال SS7 هو البروتوكول اللي الشبكات دي بتكلم بعضها بيه. وكعادة أي بروتوكول أو أي شبكة بتربط ما بين أجهزة فيها نقاط ضعف. في 2014 المزودي الخدمات فتحوا الاستخدام للبروتوكول دوت للحكومات ولشركات الطرف الثالث علشان خاطر الإعلانات، فبالتالي بقى فيها الثغرات ديت أو الباك دورز اتعرفت، ومن هنا بدأ الهاكر مش عايز اقول ايام، هنا بدأت الحكومات او الافراد باختراق الشبكة ديت ويقدروا يتجسسوا على المستخدمين. طيب هل ممكن اي فرد عادي يستعمل الموضوع ده او يستغل الثغرة ديت؟ الاجابة ببساطة هي لا. خلينا نسأل اول 3 اسئلة. السؤال الاول، هل ممكن تليفوني يخترق مجرد مكالمة تليفون؟ الاجابة هي لا. لا، لان الموضوع صعب جدا ومعقد جدا جدا ان حد يقدر يخترق البروتوكول دوت ويبقى مان ان ذا ميدل. يعني انا شخص اهوت، والشخص التاني المتلقي المكالمه، والهاكر بيبقى مان ان ذا ميدل في النص. بدل ما الموبايل ده يتصل بالموبايل ده عن طريق مزود الخدمه، لا، انا هخترق الشبكه ما بينهم، وبستقبل انا المكالمه او الرساله او ايا كان، وبشوفها واعيد ارسالها لموبايل الطرف الثاني. او لو هي مجرد رساله جايه لي من جوجل مثلا عشان خاطر انا نسيت الباسورد وبعت لي فيريفيكيشن كود، انا ممكن استقبل الفيريفيكيشن كود ده قبل ما يوصل للضحيه، وبالتالي انا اقدر اخد الاكونت بتاعه. طيب يبقى هل ممكن حد مكالمه تليفون تخترق الجهاز بتاعي؟ زي ما قلنا هو لا. لكن لا ليه؟ لان صعب قوي ان حد يوجد الثغرات ديت ويقدر يخترقها، وخصوصا ان التكنولوجيا كل يوم في جديد وبيسدوا ثغرات وبتتطور وبتبقى اكثر امانا. ففكرة ان حد يتصل عشان خاطر يخترق التليفون ده ببساطة لا. بس ممكن يعمل حاجة تانية، ممكن يسمع مكالمات، ممكن يقرأ المسجات، والاهم من ده كله ان هو يقدر يتتبع التليفون. حتى لو انت معاك تليفون اللي هو الجي اس ام او الفيتشر فون اللي هي حاجات بتاعت زمان، ده اللي ممكن الهاكر يعمله بس بمجرد مكالمة تليفون. لكن مش ياخد الداتا اللي على التليفون، مش ياخد الصور ولا الفيديوز ولا الكريدت كارد نمبرز ولا اي حاجه من ديت. هو بس بيقدر يعمل 3 حاجات: يسمع مكالمات، يقرا الاس ام اس اللي موجوده، ويحدد مكانك بالظبط. طيب السؤال الثاني، هل ممكن حد يخترق التليفون عن طريق رساله نصيه؟ مجرد يعني انا التليفون يجي له رساله فكده التليفون يخترق؟ وهنا الاجابه بكل اسف، ان انت ممكن مجرد ما تجيلك رساله نصيه انت التليفون بتاعك يخترق. وزي ما احنا شايفين قدامنا في الصورة كده، ده شكل او الدياجرام اللي بيحصل لما الهاكر يبعت رسالة للضحية. بيبقى الهاكر معاه تليفونين، محتاج واي فاي وتليفونين. تليفون هيبعت منه، وتليفون هيشتغل زي جي اس ام مودم، وتليفون الضحية. وبيرسل رسالة للتليفون الضحية، شريحة التليفون بتقراها وبعد كده شريحة التليفون بتكلم الانتنة بتاعت الجي بي اس والفيرموير بتاع التليفون، وياخد الاي دي بتاعه ويبدا يرسل التليفون لوحده، ويرسل رساله للتليفون التاني اللي مع الهاكر اللي هو بيساعده، فيها المكان وفيها الاي دي بتاع التليفون او الاي ام نمبر او الاي ام اي نمبر. فده عن طريق الرسائل.
لكن برضو الموضوع مش بالخطورة ديت، لان برضو صعب اي حد يعمل الموضوع دوت، او مش ما هوش علم متداول علشان خاطر الناس تعرفه. آه، يعني مش اي حد، ممكن الحكومات. ولو حد مثلا وصل للدرجه دي من العلم بيبقى موجود مع شغال مع الحكومات او الهيئات اللي بتحمي المواطنين بتوعها، او لو عايزه توصل لمواطن معين. ده بالنسبه للسؤال التاني. وفي والسيناريو اللي انا قلته في الاول، ان لو انت نسيت الباسورد بتاع الجيميل بتاعك، وببساطه دخلت على موقع بتاع جوجل قلت له فورجيت ماي باسورد، هيبعت لك جوجل هتبعت لك فيريفيكيشن كود. هنا الهاكر ممكن يوصل للفيريفيكيشن كود دوت قبل ما يوصل لك، او حتى لو وصل لك، هي لو هو مجرد عارف رقم موبايلك هيتصل بيك او هيبعت لك رساله يقول لك ان احنا بنعمل تحديثات في الخدمه بتاعتنا، وعلشان اسفين جدا لدوت، وعلشان خاطر نرضي العملاء بتوعنا، فهنديهم زي مثلا 20 جنيه رصيد على التليفون بتاعك. لكن الكود اللي وصل لك دلوقتي يا ريت تبعته لنا علشان خاطر نتاكد من ان انت الشخص صاحب التليفون. هنا لو انت واحد نايف او مش ما عندكش اويرنس بالموضوع دوت، فانت ببساطه هتبعت الكود دوت للرقم اللي بعت لك الرساله ديت، ويبقى كده خد الاكونت بتاعك، وخد عمل ريست للباسورد بتاع الجيميل بتاعك. فهو العامل يا جماعه مش مجرد انك الموضوع صعب او سهل زي ما قلت في الاول، لا، بيعتمد كمان عليك انت شخصيا، وانت ومستوى ادراكك ومعرفتك بطرق الهاكينج ديت، وانك ما تبعتش اي بيانات شخصيه، او مش اي رساله تشوفها تصدقها خالص، لا. السؤال الثالث، في طرق تانية ممكن الهاكر ياخد بيها يسرق بيها التليفون بتاعي؟ الإجابة طبعا جدا جدا كمان. لكن دي بتعتمد بقى ان هو ياخد التليفون بشكل فيزيكلي وينزل عليه برامج معينة، او حتى لو ما خدش التليفون يبعت لك لينكس معينة، وانت بكل سذاجة تدخل على اللينكس ديت، فبالتالي سباي وير ينزل على الموبايل عندك ويبدأ يشاركك في التليفون بتاعك. وهحط لكم هنا هوت عن طرق الهاكينج، الهاكرز بيعملوا بيها ايه، وانواع الهاكرز اللي ممكن يسرقوا بيها التليفونات. طيب، خلاصة عموما زي ما قلت لكم، هو الهاكر مبرمج شاطر جدا جدا، بس بيعتمد على سذاجة المستهدف، او سذاجة التارجت بتاعه، او سذاجة الضحية، ان هو يبقى يجري ورا البرومو كودز او الاعلانات او اللينكس، مجرد انه بيفتح لينكس على طول، او يسلق اي حاجة ما بيقراش. فالهاكر بيعتمد على، اسف في اللفظ، غباء المستخدم. هو شاطر، والانواع الشاطره منهم قوي، اللي ممكن حتى انا شخصيا لو حد هاكر شاطر جدا ممكن يعمل هاك للكمبيوتر بتاعي، للموبايل بتاعي. ما بقولش ان انا ضد الحاجات دي، بس ده هيتطلب ان هو يكون شاطر جدا جدا، وانه يخترق الاجهزه بتاعتي بطريقه ما انا ما اتدخلش فيها. بقى هو يبقى حاول يكلم الاجهزه نفسها ويبدا يخترقها، لكن ما ينتظرش العامل البشري المساعد زي ما بيحصل مع اي حد، ان ممكن حد من ساذج شويه او ضعيف النفوس يدخل يجري ورا اي اعلان او اي برومو كود او اي كلام ده كله. وبس. فلو عجبك الفيديو دوس لايك، او ما عجبكش اعمل ديسلايك، واكتب لي كومنت توضح لي لو انت خدت تجربه هاكينج، اذا كنت هاكر او وقع عليك الاختراق. ودايما لا تكون مبرمج، او على الاقل تعرف ازاي تبرمج. سلام.